ومرحبا بكم في التمرين الثاني من يعني التيوريم ديال غوس. اذا باش ما نطولوش هذا هو ليكزيرسيس ديالنا. Une sphère uniformément chargée avec une densité volumique de charge ρ égale constante. Alors la question ديالنا هو calculer le champ électrostatique فواحد le point M de l'espace pour deux cas. الكا الاولى الا كانت R inférieur strictement à R، الكا الثانيه هي R supérieur strictement à R. شكون هي la distance R c'est ou bien R c'est la distance OM. alors غادي نمشي في الحاله الاولى الكا نيميرو 1 دونك الا كانت R inférieur strictement à R. alors قبل ما ندير هذا الكالكول اول حاجه خصني نحدد لا ديريكسيون ديال بطبيعه الحال. حنا قلنا في التيوريم دو غوس كاين 3 ديال لي زيتاب. ليتاب الاولى هو لي سيميتري لي كونسيديراسيون دو سيميتري. انا غادي ندير هنا فوالا دونك ايتاب 1 انا غادي نكتب هنايا ايتاب فوالا étape numéro 1 donc l'étape الاولى غادي نسميوها كما درنا utilisation des symétries de la distribution. Les symétries les كاينين les dissymétries de la distribution, ça veut dire la distribution de charge liée à la sphère. De la distribution, ça veut dire distribution de charge. Ok, d'abord مزيان. alors قلنا الهدف ديالنا كما شفنا في ليكزيرسيس 1 الهدف ديالنا من لي سيميتري نحددوا لو سونس ديال او مزيان يعني لا ديريكسيون ديالها ونحددوا نقسيو بعض لي فاريابل صافي. alors نبداو بالاخر. عندنا اون سفير بحال هكا كلها شارجي هذه هي لا سفير دو سونتر او دو رايون ار بطبيعه الحال ما كتبتهاش كلها شارجي كلها الفوليوم ديالها كلها شارجي مزيان. alors غناخذ هنا لاكس باغ اكزومبل او زد باغ اكزومبل هذا y وهذا x سي بيان. غناخذ واحد لو بوين د ليسباس باغ اكزومبل هذا لو بوين m. alors من هنا لهنا هاد لا ديستونس هي r صافي. دونك بما ان عندي اون سفير غادي نخدم بلي كوردوني سفيريك. alors لي كوردوني سفيريك كاين ثلاثه، كاينه r كاينه تيتا كاينه في. هادو هما لي كوردوني سفيريك ديال لو بوين m. alors r هي لا ديستونس OM كتسمى r. تيتا سي لونغل اونتر لاكس OZ OM، هاد الزاويه اللي كاينه ما بين OZ OM كتسمى تيتا. دونك لونغل اونتر EZ يعني لاكس OZ et OM دونك هذه هي تيتا. في هي لونغل ما بين EX يعني لاكس دي زابسيس او ام صغيره. شكون هي ام صغيره؟ هي لا بروجيكسيون ديال ام كبيره في لو بلون. بطبيعه الحال درت لها لا بروجيكسيون غادي تجي مثلا هنا غير مثال. دونك فين هي؟ في هاد الزاويه هادي صافي. دونك هادو هما لي يعني لي كوردوني سفيريك. بطبيعه الحال لا باز سفيريك كتكون ثلاثه ديال لي فيكتور او ار او تيتا او في. او ار ديما كتكون ماشيه مع او ام هكا، كتكون ماشيه في لو سونس كرواسون لحقاش او ام كتكبر هكا. دونك او ار كتكون هكا ديما في لو سونس كرواسون. شنو المعنى ديال لو سونس كرواسون؟ يعني البلاصه اللي كتزيد فيها هذه المسافه لحقاش ار الا مشيت هكا كتزاد دونك هذه كتسمى لو سونس كرواسون. او تيتا عموديه وكتكون ماشيه تقريبا مع خطوط الطول. بحال اللي تخيلوا هذه عندك كره ارضيه، هادو هكا خطوط الطول وهادو هكا خطوط العرض. او تيتا كتمشي مع خطوط الطول، او في كتمشي مع خطوط العرض. دونك او تيتا غادي تكون بحال هكا مع خطوط الطول بحال هكا، او في غادي تجي هنايا مع خطوط العرض بحال هكا خطوط العرض صافي. دونك انا ما غاديش نحتاج او تيتا او في باسكو غادي نحتاج فقط او ار. انا جوستومون رسمتهم كاملين. الوغ نبداو بلي سيميتري. الوغ شوفوا معايا مزيان هاد لو بلون هذا. شوف هاد لو بلون هذا اللي كيقسم السفير على دو وكيدوز من OM صافي. alors le plan qui passe par OM هكا alors c'est un plan de symétrie مزيان. هذا ان بلان دو سيميتري. وغادي نشوف واحد لو بلان اخر هكا. شوف يدي هكا جي في الوسط لحقاش السفير بحال هكا السفير خارجه هكا عندك واحد البلان كيدوز هكا. دونك فوالا هاد لو بلان هذا شوف اليد ديالي هكا بطبيعه الحال مي دايز OZ ودايز OM. ها هو le plan qui passe par OZ et OM est un plan de symétrie.
ou le plan qui, voilà, qui passe par OM aussi est un plan de symétrie. Alors, donc, le plan passant par OZ, qui est l'axe OZ et la droite OM, est un plan de symétrie. Mézienne, c'est un plan de symétrie. Donc le champ électrostatique, ça veut dire M, كتنتمي لهذا le plan, غنسميه le plan passant par P1. Ça fait P1, le plan passant par OZ est un plan de symétrie. Donc le champ électrostatique, le point M, qui est parallèle à P1. إذا كان هذا هو le plan مثلا P1 وهذه هي النقطة M, alors le champ كاين هنا ربما هكا إلى آخره. alors le champ électrostatique راه كاين داخل من هذا le plan هذا. alors هذا le plan P1. le plan P1 donc هو le plan هو هذا، هو اللي ماشي مع السبور هكا اللي دايز من OZ أو M. donc c'est un plan de symétrie. alors le plan الثاني هو اللي دايز هكا، هو اللي كيقسم السفير على جوج ياك ودايز من او ام، حتى هو سي ان بلون دو سيميتري. حنا كما قلنا في التعريف ديال لي بلون سيميتري وشفنا في ليكزارسيس 1، غادي يقسم السفير على جوج، كيكون البلون بحال هكا، هذا هو البلون كيقسم السفير على جوج. الا خدينا دو بوين سيميتريك غتاخذ هنا واحد النقطه ام وهنا نقطه ام بريم، الوغ لا دونسيتي رو اللي كاينه هنايا هي رو اللي كاينه هنا، اصلا راه نفسها باسكو رو اي كونستونت في جميع لو بوين. دونك رو اللي كاينه هنا هي رو اللي كاينه، دونك سي ان بلون دو سيميتري. صافي. الوغ ماشي البلون سيميتري هو شحال واحد كيسحب غير هو اللي كيقسم السفير على جوج، نو، خصو يكون كيقسم السفير على جوج، وإلا خدينا دو بوين كي سون سيميتريك يكون عندهم نفس رو. الوغ حنا باسكو رو اي كونستونت، الوغ راه سي ان بلون دو سيميتري. الوغ بي 1 كيحقق هاد الشرط. maintenant le plan P2، غنسميه P2 maintenant qui passe verticalement، غادي نقول بحال هكا، le plan qui passe par OM. Ça fait P2, le plan passant, ça fait le plan avec ça, passant par OM, d'accord, donc verticalement, qui passons par OM verticalement, donc c'est verticalement, là est un plan de symétrie. Est un plan de symétrie. Donc on a deux plans de symétrie. مزيان. alors بما ان النقطة M حنا هذه قاعدة، إذا كان عندك ان بلان دو سيميتري وعندك واحد النقطة M كتنتمي لبلان سيميتري، صافي. alors إذا كانت النقطة M كتنتمي لبلان دو سيميتري، alors لو شون إلكتروستاتيك في داك النقطة M كاين في لو بلان، جاي في لو بلان. alors النقطة M كتنتمي ل P2، دونك شنو كيعني هذا؟ لو شون إلكتروستاتيك في البوان M كي داير حتى هو parallèle مع من P2. alors finalement شنو غادي نستنتج؟ غنستنتج بلي E في البوان M كتنتمي ل P1 وفي نفس الوقت كتنتمي ل P2. دونك فين جات E؟ جات في لانترسيكسيون، في التقاطع ديالهم. دونك بما ان E في النقطة M parallèle مع البلان P1 و parallèle مع البلان P2، دونك لا كونكلوزيون ديالي، دونك شنو غادي نستنتج؟ دونك غادي نستنتجو بلي لو شون إلكتروستاتيك في لو بوان M مع من؟ parallèle مع لانترسيكسيون ديالهم، مع P1 inter P2. بطبيعة الحال البلان P1 هو هذا اللي دايز من OM، والبلان P2 هو هذا. الوغ فين كيتقاطعوا هادي دو بلان؟ بطبيعة الحال تقاطع مستوى مع مستوى كيتلاقاو في مستقيم، سميت المستقيم اللي كيتقاطعوا فيه هو OM، لحقاش هذا هو دايز هكا والاخر دايز هكا، دونك كيتقاطعوا في OM. مادام كيتقاطعوا في OM دونك الفيكتور E غادي تكون ماشيه مع OM،
يعني لو شون الكتروستاتيك في النقطه ان ماشي مع الفيكتور او ان. ما عرفتش هذا ربما يكون ماشي هكا الفوق ربما يكون ماشي لتحت، المهم انه موازي او ان. الوغ فينالمون غادي نستنتج بلي لو شون الكتروستاتيك باراليل مع او ام. اذا كان باراليل مع او ام دونك او ام الى شفتو او ام و او ار بحال بحال، المتجهه او ام مثلا والمتجهه او ار راهم اصلا هاد النقط مستقيميه، او ام وهاد النقطه اللي كاينه هنا مستقيمه، دونك او ام او ار متجهتين مستقيميتين. اذا او ام غادي يكون ماشي مع الفيكتور او ار، بما انه ماشي مع او ام دونك غادي يكون ماشي مع او ار. بطبيعه الحال شنو كنكتب او ار. شنو المعنى ديال او ار؟ لي كوردوني سفيريك، باسكو il y a 3 ديال لي كوردوني سفيريك. دابا الا كملت الكتابه نورمالمون شنو خصني نكتب؟ او ار بلس او تيتا بلس او في. مي هادو ما كاينينش لحقاش او ماشي غير مع او، سافو دير هذا زيرو هذا زيرو، يعني ما كنكتبهمش. اذا كنستنتج في التالي بلي الفيكتور او في لو بوين ام ايكال او ار او. ندوزو هاد لانفاريونس يعني بار ترانسلاسيون لانفاريونس بار روتاسيون. الوغ بطبيعه الحال هاد او ار راه ديبون نورمالمون، يعني عندي ثلاثه ديال لي كوردوني سفيريك. او ار تقدر تكون عندها علاقه بار تيتا في. شنو المعنى ديالها؟ ممكن يكون عندها علاقه ثلاثه بهم، سافو دير الا شونجيت ار ولا تيتا ولا في تقدر كتشونج او ار صافي. اذا يقدر يكون عندها في ليكسبريسيون، اصلا انا كنقلب على ليكسبريسيون ديال او ار. الوغ في ليكسبريسيون ديال او ار يقدر يكونوا ثلاثه، ممكن يكونوا جوج، ممكن يكون واحد. الوغ انا شنو عندي هنا؟ خذ مثلا لاكس او زد هذا لا ديستريبيسيون اسكيلي شنو واخدو معايا مزيان. هاد لا ديستريبيسيون هادي اللي هي هاد لا سفير شارجي انفاريونت بار روتاسيون اوتور دو لاكس او زد. هذا هو لاكس او زد. غادي نرسم واحد الدائره دايره به هكا. الا رسمت دائره دايره به جميع النقط ديال ديك الدائره عندهم نفس الرو. هاد الدائره طبيعه الحال هي داخل، لان علاش عندهم نفس الرو؟ لحقاش شنو قالوا لي في التمرين؟ قالوا لي رو كونستونت. الوغ هذا جميع النقط ديال هاد الدائره عندهم نفس الرو. الوغ شنو كنقولوا لا ديستريبيسيون اي انفاريونت بار روتاسيون اوتور دو لاكس او زد. ماشي بالضروره زد بدا لاكس، ندير واحد لاكس مايل بحال هكا دايز من او بطبيعه الحال، دايز او بحال دابا هذا هكا ها هو مايل وغادي نرسم واحد الدائره هكا. الوغ جميع النقط ديال هاد الدائره عندهم نفس الرو. مادام عندهم نفس الرو دونك شنو غادي نقول؟ لا ديستريبيسيون اي انفاريونت بار روتاسيون اوتور دو سيت اكس. واخا تشونجي خذ اي اكس هنايا، خذ اي اكس بصح يكون دايز من او ياك، وخذ دائره دايره به غتلقى بان جميع النقط عندهم نفس رو باسكو رو اي كونستونت. الوغ شنو كاين هذا؟ كنقولوا بلي لا ديستريبيسيون اي انفاريونت بار روتاسيون autour de tout axe. خذ اي اكس passant par O. Alors شنو غادي نكتب هنا؟ لا ديستريبيسيون ديالي كي دايره لا ديستريبيسيون اي انفاريونت invariante par rotation autour de tout axe passant par elle. Donc, ER ne dépend pas, ne dépend pas de ما عندهاش علاقه باش كاين ثلاثه ديال لي فاريابل، لان خدام لي كوردونيس كاينه ار كاينه تيتا كاينه في. الوغ بما ان لا ديستريبيسيون اي انفاريونت بار روتاسيون اوتور دو تو اكس باسون بار ام، الوغ سا فو دير ne dépend pas de تيتا ne dépend pas de في. باسكو هاد لي سيركل اللي راني كنرسم معانا كاينين دي سيركل اللي تخيلتوهم، كاينين دي سيركل اللي فيهم جميع النقط ديالهم، جميع النقط غتلقى مثلا في فاريابل، وتقدر تلقى ثاني واحد لو سيركل اللي جميع النقط ديالها غتلقى تيتا فاريابل.
الوغ في فاريابل ولا تيتا فاريابل ولكن واخا هكاك غو هي نفسها رو ما تبدلاتش. اذا يعني هذا بان لو شون نو ديبون با دو تيتا اي في. دابا مثلا تخيل عندي واحد لو ساكل هي هذا او زد وهذه هي لو ساكل. جميع النقط ديال هاد لو ساكل هادي فين متغيره في، لحقاش في هي الزائده. الى خذ اي نقطه سقطها على محور على المستوى او اكس ايكغيك، المستوى او اكس ايكغيك، غتلقى ما عندكش نفس في، لحقاش في هي الزاويه ما بين او اكس او ام صغيره هو الاسقاط ديال داك النقطه. هاد النقاط هادو اللي سقطت من تحت راه ما غاديش يلقى نفس صافي. دونك الزاويه يعني شونجات. الوغ واخا تشونجات في فنفس رو كاينه في جميع النقط. الوغ كنقول بلي او نو ديبون با دو في. الوغ هادشي اللي بغيت نوصل بانه لا distribution est invariante par rotation autour de chaque axe passant par M ou bien passant par O chez M, passant par O. Donc EM ne dépend pas de θ et phi. Alors finalement je vais décider que E dépend seulement de R. Alors le champ électrostatique le point M égale ER. ER dépend de R ER. بمعنى في التعبير ديالنا ملي غادي نجاوبوا على التمرين ديالنا ليكسبرسيون ديال او ار ستخرج فقط الفاريابل هو ار صغيره، ما يخرجش تيتا وما يخرجش في صافي. دونك هكا كنكونوا سالينا ليطاب نيميرو 1. ليطاب نيميرو 2 هو شوا ديال لا سيرفاس دو غوس. الوغ كي غادي ندير انا ندير لو شوا ديال لا سيرفاس دو غوس. دونك غادي نسميها شوا سهله، شوا de surface de Gauss. Surface de Gauss, alors je vais appliquer le théorème de Gauss. Alors c'est très simple. Choix بما ان عندي une sphère غادي نختار حتى la surface de Gauss هي c'est une surface fermée هي شكل سفير. هذه la surface de Gauss غادي تكون سفير انا كتخيلتها سفير السونتر ديالها هو او يعني نفس السونتر ديال السفير الحقيقيه والشعاع ديالها هو ار صغير بحال دابا هذه هي المثال. هذه هي السفير الحقيقيه او هنا مثلا نقولوا على برا دابا على برا غادي نختار هذه هي لا سيرفاس دو غوس. لا سيرفاس دو غوس الشعاع ديالها من هنا حتى لهنا غنسميه ار سير باسكو لو بوان في لا سيرفاس دو غوس خص داك النقطه اللي كنقلب فيها لو شون الكتروستاتيك خصها تكون هنا مثلا ام. انا كنحسب لو شون في ام الوغ ام خصها تكون كاينه في لا سيرفاس دو غوس اما هنا ولا هنا المهم شي نقطه صافي. الوغ المسافه من او ل ام في التمرين قال لي هي ار دونك الشعاع ديال السيرفاس دو غوس خصها تكون هي ار صغيره. Alors, surface de Gauss, je connais bien. C'est une sphère, ça y est, sphère, de centre O, et de rayon, je suis allé là, et de rayon R. R, il y a la distance OM. D'abord, on y a l'application du théorème de Gauss. D'abord, application théorème de Gauss. On va déjà voir les faits de cas. Application du théorème. Donc, il y a des étapes numéro 3. Théorème de Gauss. Il y a l'application théorème. Alors الكال الاولى فوالا سي الا كان الحل الاولى الا كانت عندي ار صغر سي ار انفيريور ستريكتومون ار. دونك هذه هي السفير ديالي الكبيره. دونك عندها لو سونتر ديالها او ولو غايون ديالها ار وعندي دابا البوان ام جايه لداخل لحقاش ار صغير على ار دونك البوان جايه لداخل. غادي ناخذ لا سيرفاس دو غوس بحال هكا. هذه هي لا سيرفاس دو غوس هي اللي سنتها النقاط المتقطعه. دونك هذه هي السيرفاس دو غوس السونتر ديالها او لو غايون ديالها ار صغيره. بطبيعه الحال النقطه ام اللي كنقلب عليها انا غادي تكون في شي بوان من هاد لي بوان مثلا غادي نديروها هنايا. هذه هي ام صافي. اذا شنو هو التيوريم ديال السيرفاس دو غوس؟ بلا معنى كتقول لو فلو داك هذا هو التيوريم كتقول لو فلو ابارتير سورتون هذا هو لو فلو سورتون من لا سيرفاس دو غوس ديال او point M, هكا كتبنا سكالير دي اس كتساوي Q انتيريور يعني لا شارج اللي كاينه داخل من لا سيرفاس دو غوس سور ايبسيلون زيرو.
بطبيعة الحال السفير كلها شارج، يعني كل شيء هنا راه بشارج. صافي، هي شي حاجة اللي خاوية هنا، كلشي شارج. الوغ نحسبو لو او ام سكالير دي اس. الوغ شنو غتساوي؟ لانتيغرال هادي لا سيرفاس دو غوس فهمي او سكالير دي اس. حنا لقينا او في النقطة ا، قلنا هي او ار سكالير دي اس. بطبيعة الحال هادي كتسمى الفيكتور سيرفاس اليمونتير. شفناها في الدرس، قلنا هي دي اس ان ياك تساوي كيو انتيريور سور ايبسيلون زيرو. الوغ حنا قلنا قبيله او ار نو ديبون، او ار قلنا ديبون باش كتعلق فقط بار. بمعنى شوفوا معايا مزيان، شوف معايا لا سيرفاس دو غوس، هادي هي لا سيرفاس دو غوس، الشعاع ديالها. إلا خديت أي نقطة من لا سيرفاس دو غوس، جميع النقط كتبعد على أو بنفس المسافة اللي هي ار. بما أنها جميع النقط تبعد بنفس المسافة على ار، بمعنى كل من هاد النقاط هادو كلهم عندهم نفس ار. وإذا كان عندهم نفس ار سافودير عندهم نفس او ار. علاش؟ لأن او ار عندها علاقة فقط بار. يعني بما أن النقط ديال لا سيرفاس دو غوس كلهم عندهم كيبعدوا على النقطة أو بنفس المسافة اللي هي ار، الوغ او ار كنهضر على او ار في جميع النقط هي نفسها. وكل نقطة عندها نفس او ار. الوغ سافودير في لا سيرفاس دو غوس، في أي نقطة من لا سيرفاس دو غوس كي دايرة او ار كونستونت. جميع النقط ديال لا سيرفاس دو غوس عندهم نفس او ار، دونك كونستونت. إلا كانت كونستونت غادي تخرج من لانتيغرال. الوغ شنو غتعطيني؟ غتعطيني او ار هي خرجات، شنو غادي يبقى لداخل؟ غادي تبقى دي اس او ار سكالير ان. شحال هي او ار سكالير؟ ها هي هادي لا سيرفاس دو غوس، هانتوما هادي او هادي ار. مثلا النقطة ان ديالي هي هادي. الوغ شنو هي دي اس؟ دي اس هي دي اس ان. مثلا هاد المساحة هادي صغيرة، هادي غير انا درت خط، هادي راه نورمالمون مساحة اللي ما بيناش، هادي سميتها دي اس، جاية على لاصفير، واحد الطريف صغير جاي في لاصفير. الوغ هاد دي اس هادي ديما قلنا بما ان لا سيرفاس فيرمي، لا سيرفاس دو غوس سي اون سيرفاس فيرمي، ان كتكون برا، ان كتكون هكا. شتي مع من ماشية حتى الا رسمت هادي هكا، هادي من ان حتى او ار ماشي هكا. او ار ديما كتكون ماشية مع او ان في بالنسبة يعني في لاباز سفيريك. خذ مثلا النقطة ان هنا، هادي هي دي اس، شتي هادي او ان، دونك او ار ماشية هكا وحتى ان ماشي هكا. ان ديما كتشوف ليكستيريور كتكون عموديه على هادي، دونك كتشوف. اذا شنو كنلاحظوا؟ ان و او ار عندهم نفس الملحه. الوغ وانا شنو عندي هنايا؟ او ار سكالير ان، او ار سكالير ان. حنا كنعرفوا الجداء السلم هو المنظم ديال او ار في المنظم ديال ان في الكوسينيس ديال الزاويه نسميها ثيتا، الزاويه بيناتهم. شحال هي الزاويه ما بين او ار؟ ها هي، ها ان ماشي هكا، او ار ماشي هكا، بحال دونك الزاويه بيناتهم زيرو. المنظم دو ار واحد، المنظم ان واحد، الكوس زيرو واحد، دونك النتيجه كلها واحد. اذا شنو غادي تبقى؟ غادي تبقى فقط دي اس، غادي تبقى فقط دي اس. والانتيغرال ديال دي اس هو اس. الانتيغرال ديال دي في هو في، الانتيغرال دي اس هو اس. دونك كتساوي كيو انتيريور، ندير كيو انتيريور سور epsilon 0. صافي اتفقنا؟ دونك او ار فوا اس ايكال كيو انتيريور سور epsilon 0. اس هي المساحه ديال لا سيرفاس دو غوس. ممكن تمونطري عليها. انا غادي نكتبها ديريكت. دونك او ار فوا اس. اس المساحه ديال هاد لا سفير هادي اللي داخل اللي هي لا سيرفاس دو غوس. المساحه ديال السفير معروفه هي 4 بي في الشعاع او كاري. شحال هو الشعاع ديال لا سفير دو غوس؟ هو ار صغيره، دونك ار صغيره او كاري. شوف معايا مزيان، هاد اس كتعني لا سيرفاس ديال غوس، يعني المساحه ديال لا سيرفاس دو غوس. المساحه ديال لا سيرفاس دو غوس سي اون سفير، والمساحه ديال السفير هي 4 بي ار كاري، الشعاع ديالها ار كاري. كتساوي كيو انتيريور سور ايبسيلون، دونك 1 سور ايبسيلون 0. شحال هي كيو انتيريور؟ هي هادشي اللي لداخل، ماشي هادشي كله، غير لا شارج. انا نعاود الاولى، هاد لا شارج اللي كاينه لداخل غادي نحسبها. هادشي اللي لداخل شحال كيساوي هاد لا شارج؟
بما ان السفير كامله مشارجيه، يعني لا سيرفاس دو غوس كلها مشارجيه، يعني داكشي اللي داخل الوغ سي ان فوليوم شارجي. الوغ ملي كيكون عندي فوليوم شنو هي لا شارج؟ كندير لانتيغرال تريبل صافي، وكندير رو دي في. اذا كانت عندك مساحه كدير هكا غير وكدير سيغما دي اس. اذا كان عندك غير شي بحال هذا واحد اللين بحال هكا شارجي، هذا شارجي كندير لانتيغرال لامدا دي ال صافي. الوغ بما ان حنا الفوليوم كله داخل شارجي، دونك غادي نخدم رو دي في مزيان. دونك او ار فوا 4 بي ار كاري ايكال رو كونستونت، دونك غتخرج غتجينا رو سور ايبسيلون زيرو لانتيغرال تريبل ديال دي في. شنو دي في؟ هو في صافي. في هو شنو كنعني به؟ الفوليوم شارجي، ها هو الفوليوم شارجي، لو فوليوم اللي فيه لا شارج، ولكن بطبيعه الحال فين؟ à l'intérieur de la surface de Gauss، يعني هو الحجم اللي مشارجي داخل من لا سيرفاس دو غوس. اصلا لا سيرفاس دو غوس داكشي اللي داخل كله شارجي كامل، يعني شكون هو في؟ راه هو الحجم ديال هاد السفير اللي داخل. اذا في هو لو فوليوم ديال السفير اللي داخل اللي الشعاع ديالها ار صغير. دونك شنو كتعطيني؟ او ار فوا 4 بي ار كاري ايكال رو سور ايبسيلون زيرو. غنعطيكم الحجم ديال السفير. الحجم ديال السفير هو 4 على 3 بي. هادشي تقدر تبرهن عليه الشعاع أس 3. بطبيعة الحال ما غاديش ندير ار كبيرة، عندك تمشي دير ار كبيرة، ار صغيرة، لحقاش حنا كنحسبو قلنا هادشي اللي داخل من لا سيرفاس دو غوس، ولا سيرفاس دو غوس الشعاع ديالها ار صغيرة، دونك غادي ندير ار صغيرة أس 3 صافي. دونك هذا الحجم. دونك غادي نختزل 4 بي 4 بي، غادي نختزل ار كاري مع واحد ار كاري، دونك هنا غتبقى ار. إذا النتيجة التالية او ار شنو كتساوي؟ غتبقى هنا واحد ار، دونك غتعطيني رو هذا فوا ار، وغتبقى ايبسيلون زيرو في 3، دونك 3 ايبسيلون. شتي ها هي او ار ديبون سولمون دو ار. شتي ما كايناش تيتا وما كايناش في، يتعلق فقط ب ار. دونك فينالمون غادي نكتب او في النقطة ام شنو كيساوي؟ رو ار سور 3 ايبسيلون زيرو او ار. هذه المتجهة صافي، هي هذه وهذه لا كومبوزونت. دونك هذه هي الحالة الأولى ديال ار صغار من ار. دابا غادي ندوزو للحالة الثانية. دونك ندوزو للحالة الثانية. دونك سي ار سوبيريور ستريكتومون ا. مزيان. الوغ نطبقو يعني لا تيوريم ديال غوس. إذا التيوريم ديال غوس نكتبها ديريكتومون. دونك لانتيغرال هكا ياك هادشي اللي كاين. دونك نمشيو للحالة الثانية. إذا نطبقو التيوريم ديال غوس بطبيعة الحال نفس الحساب. داكشي اللي لقينا شنو لقينا في الأول؟ لقينا او فوا اس كتساوي كيو انتيريور، يعني بلا ما نعاود نكتب داك لانتيغرال سور ايبسيلون زيرو. اس هي المساحة ديال لا سيرفاس دو غوس. دابا لا سيرفاس دو غوس هي الكبيرة صافي، لحقاش دابا ام ار كبيرة على ار. دونك شحال كتساوي؟ او فوا 4 بي ار كاري، ما تبدلاتش، كتساوي كيو انتيريور يعني 1 على ايبسيلون زيرو. شحال قلنا كيو انتيريور؟ كيما قبيله قلنا هي لانتيغرال ديال رو دي في. رو كونستون دونك غادي تخرج. إذا او فوا 4 بي ار كاري إيكال رو سور إبسيلون زيرو، والانتيغرال ديال دي في سي في. في هو الفوليوم شارجي، الفوليوم اللي مشارجي داخل من لا سيرفاس دو غوس. ها لا سيرفاس دو غوس فين هو الفوليوم اللي ماشي هادشي كامل،
غير هاد شويه هذا، اما هاد الشيء اللي هنا خاوي ما مشارجيش، حنا كنقلبوا على لو فوليوم شارجي. قال مزيان في هي الفوليوم شارجي على لانتيريور دو لا سيرفاس دو غوس. اذا فين هو داكشي اللي مشارجي داخل لا سيرفاس دو غوس؟ هي هاد لاسفير الصغيره. اذا في هو الحجم ديال لاسفير الصغيره. اذا شنو غتجيني؟ او فوا 4 بي ار كاري ايكال رو سور ايبسيلون زيرو. شحال هو الحجم ديال لاسفير الصغيره؟ دونك 4 على 3 بي الشعاع أس 3. شحال هو الشعاع ديالها؟ دونك ار كبيره، دونك ار كبيره أس 3. هذا هو الفرق ما بين الحاله الاولى. الحاله الثانيه خدمنا هنا بار صغيره أس 3 الحاله الاولى، ودابا ار كبيره أس 3. 4 بي مشات، دونك او شنو غادي يساوي؟ هي شنو غتبقى؟ رو في ار أس 3 وغتبقى 3 في إبسيلون زيرو، ها هي، وهاد ار أو كاري غتجي للماء وهاني لقيتها. دونك هذا هو او ار. نقدر نخليها او ار، نرجع نكتبو او ار. دونك فينالمون او في لو بوان ام شنو كتساوي؟ كتساوي رو ار أس 3 سور 3 إبسيلون زيرو ار كاري او ار. وهذه هي الحالة الثانية. خصكم تعقلوا على هاد الحالات بجوج بهم، لان مازال نحتاجهم في لي زوطخ اكزرسيس ان شاء الله. اذا هكا كنكون ختمنا التمرين، كنكونوا حسبنا باستخدام تيوريم دو غوس لو شون الكتروستاتيك à l'intérieur ديال السفير و لو شون الكتروستاتيك à l'extérieur de la sphère. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من التمرين، وان شاء الله نتلاقاو في تمرين اخر باذن الله مع دي زوطخ اكزرسيس دي زوطخ سيتياسيون في التيوريم ديال غوس. وشكرا لكم على المتابعه.